نتحداوك يا سي سعداني، نعطيك تحدي من هنا من هذا المنبر، نعطيك تحدي، دير لجنة وطنية مستقلة لتوطين الانتخابات ونتلاقاو. يا بقري سير سير واحنا معاك في المسير، يا مقري سير سير واحنا معاك في المسير. يا سي سعداني احنا ماناش سبابين وماناش شتامين، ولكن نتحداوك اذا عدت فحل واذا عدت سياسي وعندك ثقة في نفسك ما تعودش وزارة الداخلية تتدخل في الانتخابات. نتحداوك انك تدير كما موجود في كل الدول، الاغلبية الساحقة تاع الدول المحترمة، الدول الديمقراطية كلها ما هيش وزارة الداخلية اللي تنظم الانتخابات. في الدول المحترمة اكثر من 40 دولة، اكثر من 40 دولة اللي نظم الانتخابات هي لجنة مستقلة لتنظيم الانتخابات. نكونوا موجودين في كل مكان، موجودين عند الصناديق وقادرين عليها، وموجودين في la cellule d'informatique في الولاية اللي تنسق مع وزارة الداخلية وتوزع الكوطات، نحطوا عينينا فيها ثم، ونكونوا معاكم ثم، نشوفوا بعينينا واش راكم ديروا، ونكونوا معاكم في la cellule nationale اللي تكون تابعه للجنة المستقلة وماهوش الحجر المظلمة.